تستمعون الآن إلى برنامج المرأة والحياة مع الأستاذة خديجة برهان. مستمعي راديو سلام حول العالم أينما كنتم، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يتجدد اللقاء بكم اليوم الثلاثاء في نفس الموعد مع برنامج المرأة والحياة. اليوم أول أيام شهر ذي الحجة، ونسأل الله سبحانه وتعالى في هذه العشرة المباركة أن يغفر لنا وأن يتجاوز عنا وأن يتقبلنا عنده من الصالحين. أنا حابة اليوم أبدأ بقصة، وأحكي لكم حكاية حقيقية يعني وجميلة جدا. يحكى في قديم الزمان أنه كان في رجل غني جدا، شاب غني جدا، وكان عنده أصدقاء وكان عنده مال وعنده من المتع ما لا نعلمه. لكن الأيام دارت دورتها، وهذا الرجل فقد كل ثروته وكل ماله وأصبح فقير معدم، والدنيا انقلبت. كان في أعلى شيء أصبح في أسفل شيء، بعد ما كان غني ومرتاح أصبح فقير ومعدم. كل واحد يطرده من الباب اللي يأتي منه، فكل ما راح لواحد من أصحابه يسأله شيء ما يعطوه ما يساعده، كل ما راح عند أقاربه ما يعطوه ولا يساعد ولا شيء. فلما ضاقت عليه الحياة وضاقت به الدنيا، جلس يفكر مين من أصحابي، من أصدقائي اللي كانوا موجودين أو أصحابي اللي كانوا دائما يسهروا معايا ونروح ونجي ونشتغل مع بعض ونروح ونسوي ونفعل ودائما لصيق بي، مين منهم أروح له. قلب في دفاتر الأصدقاء، حصل واحد قال هذا اللي أروح له وأسأله اللي أحتاجه. وخاصة بعد ما عرف أنه صار هذا الصديق أغنى منه أكثر مالا وجاها ويعني وقدرة على في الحياة وسلطة. فلما راح له البيت وقف عند الباب، قرع الباب، جاء الخادم فتح الباب، قال له من أنت يا فلان؟ طالعوا كذا من فوق لفوق، لقي والله ملابسه مقطعة وحالته حالة وشكله متبهدل ومتغير. من أنت؟ قال له فلان الفلاني موجود؟ يسأل الآن عن صاحب الدار. قال له نعم موجود. قال له أنا فلان الفلاني صديقه، أخبره أن أنا في الباب. راح الخادم بلغ سيده بهذا الشيء، رجع طرد هذا الرجال، قال له سيدي يقول أنه لا يعرف أحدا بهذا الاسم، فغادر واترك هذا الباب. المهم طردوا، سمعوا كلام مؤذي وراح. هذا الرجل الفقير جلس يعني مندهش ومبهوت ومتعجب، كيف هذا الصديق اللي دايما كنا مع بعض وكان أخلص واحد وأحسن واحد فيهم طردني؟ كيف ما تعرف علي؟ كيف واسودت الدنيا أكثر ما هي سودة في عينه. وهو ماشي في الطريق ما هو شايف اللي قدامه، من شدة الحزن ومن شدة الهم والغم ومن شدة الغدر بعد الوفاء اللي كان مع صديقه هذا، اصطدم وهو ماشي برجلين. قال لهم يعني سألوه بعد ما اعتذر لهم، يعني قال له يا أخي تعرف فلان الفلاني كان عنده محل هنا؟ ذكروا له اسم والده. قال لهم نعم أعرفه، هذا والدي وأنا ابنه. قال له أنت أكيد والده، أنت ولده، هذا أبوك؟ أيوة وتوثقوا من كل شيء. قال له فينه؟ قال والله أبويا مات من زمان. قال له طب إيش بك كذا، شكلك كذا مبهدل وملابسك مقطعة وحالتك حالة؟ قال لهم كيت وكيت. قال إيش تبغوا أنتم من أبويا؟ قال له إحنا أساسا ندور عليه من فترة، لأن هذا والدك كان عندنا معاه في تجارة وربحنا، وكان أساسا قبل التجارة هو مسلفنا فلوس وإحنا نبغى نرجع له إياها. وكان زمان التجارة إيش هي في المجوهرات يعني أكثر شيء. فقال لهم أنا ولده. قام أعطوه الكيس اللي فيه مجوهرات كثيرة جدا وأخذها، وهو مو مصدق كيف طلعوا له هذول في الطريق. وهو ماشي وماسك كيس المجوهرات جالس يفكر من في هذه الأيام يشتري هذا النوع من المجوهرات أصلا، ومحتار إيش يسوي في هذا المال كله، وما راح يعرف أساسا كيف يتعامل معه، لأنه خلاص يعني افتقر والدنيا اتقلبت يعني. فأثناء سيره وقفته امرأة عجوز قالت لي يا بني
أتعرف دكانا في هذه الأنحاء؟ شافها كذا امرأة كبيرة في السن وباين عليها أنها غنية جدا، فقالت له أتعرف دكانا في هذا الحي يبيع مجوهرات؟ قال لا، أي نوع من المجوهرات تريدين؟ قالت له كيت وكيت وكيت، ذكرت نفس المجوهرات اللي في يده هذه. قال لها عندي أنا أبيعك إياها. المهم جات الحرمة شافتها قالت له إذن آخذها كلها. أخذتها كلها، أعطته إياها نقدا. فبقدرة قادرة تحولت المجوهرات اللي في يده هذه إلى نقد. فمستغرب في يوم واحد يصير هذا الأمر عجيب. المهم أخذ هذا المال وفرح أن الله سبحانه وتعالى سخر له من يعني يعيد مال أبوه، وبدأ تجارته واستغنى. بعد ما استغنى بفترة أرسل لصديقه هذا اللي رده من عند الباب خطاب لوم وعتاب، أنه كيف ما حفظ هذا الصداقة وهذه الوفاء وهذه العشرة بهذا الشكل. فالمهم الصديق هذا أرسل له رسالة جميلة جدا، لكن أنا حذكر فقط بيت شعر صغير أذكره في آخر الرسالة. قال له: وما طردناك من بخل ومن قلل، ولكن خشينا عليك وقفة الزلل. يعني ما طردناك عشانك أنت فقير ومعدم، لكن ما حبينا هذه الوقفة أنك تكون ذليل في بابنا، لكن نحن عرفنا نقدم لك خدماتنا من جهة أخرى. فذكر له: أما الرجلان الذين قابلتهما فكان هؤلاء من عمالي، أنا أرسلتهم بهذه الجواهر حتى يعطوك إياها. وأما المرأة التي قابلتك فقد كانت أمي، هي التي اشترت منك هذا وأعطتك المال، فأعانوا بشكل آخر. انتهت القصة. موضوع حلقة اليوم: كيف ومتى نختار الصديق. اليوم راح نتكلم عن الصديق. ليش نحن نحتاج صديق؟ وهل بالفعل نحن محتاجين أن يكون عندنا صديق؟ هل وجود الصديق مهم في حياتنا وفي كياننا نحن وفي بناء شخصيتنا؟ وهل نحن نقدر نعيش بدون غير ما يكون عندنا صديق؟ هل ممكن إنسان يعيش بدون أصدقاء، بدون ما يكون عنده أصدقاء أو يكون صداقات؟ وإيش العمر المناسب لتكوين الأصدقاء أو الصداقة؟ هل كل عمر نقدر نحن يكون عندنا فيه أصدقاء أو نقدر نكون فيه علاقة صداقة ولا لا؟ ومتى يا ترى نستطيع نحن نستمر في الصداقة بالرغم من المشاكل والاختلافات الكثيرة التي تحدث بين الأصدقاء؟ وآخر شيء قبل الأخير: هل كل شخص ينفع أن يكون صديق لي ولا لا؟ وإيش الصفات المطلوب توفرها في الصديق الذي أريد؟ هذه أسئلة نبدأ فيها حلقة اليوم. حلقة اليوم مهمة جدا لأنه هي من المواضيع الشائكة جدا اللي احنا لازم نعرف نحسمها ونتكلم عنها بهدوء. الإسلام ينظر إلى مسألة الصداقة بطريقة مختلفة تماما. ينظر لها أنه هي ليست علاقة عابرة، ما هو شيء نحن نتعرف بواحدة أو واحد ونكون نحن أصدقاء أو صديقات ويلا نجي نترك بعضنا ونجي نمشي وخلاص والأمور تمام، أو تتزوج وتترك صديقتها أو تسافر أو تبتعد. ما ينظر لها أنها علاقة عابرة نحن نتسلى ونعبي وقت بعضنا البعض، إنما يشوف أنه هي علاقة قوية جدا ولها آثار إيجابية على الشخص أو سلبية كمان، ولها تأثير على سلوك الإنسان في الحياة الدنيا، وهذا التأثير قد يأخذه الإنسان معه أيضا في الحياة الآخرة. إذن هذه العلاقة هي علاقة ممتدة، تبتدئ هنا بشكل بذرة صغيرة جدا على شكل صداقة، لكن نهايتها في الآخرة سواء كان استمرت الصداقة أو لم تستمر راح يكون لها أثر وتبعات، وراح يكون موجود في السجل أعمالنا عن هذا الصديق وعن اللحظات اللي قضيناه معه كيف هي وكيف كانت، وراح نحاسب على هذا الشيء. لذلك الإسلام يحرص تماما على أنه يعرف المسلم كيف يختار الصديق وكيف يكون الصداقة وإيش شروط الصديق وإيش شروط الصداقة وكيف يحمي هذه الصداقة. الصداقة جاية من الصدق. طبعا تقدر نحن نقول أنه في أسماء أخرى أو مسميات أخرى لهذا الشيء، ممكن نقول عنه الجليس، ممكن نسميه الرفيق، ممكن نسميه الخليل، ممكن نسميه الأخ في الله أو الأخت في الله، ممكن نسميه أي شيء، المؤنس، الحافظ، اللي يكون نعطيه أي اسم، لكن هو في النهاية هو الصديق أو الجليس. النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخبرنا في حديثه: مثل الجليس الصالح ومثل الجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير.
فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يؤذيك وإما أن تجد منه ريحا كريهة وإما أن يحرق ثوبك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نحن مخلوقات اجتماعية، الإنسان مخلوق اجتماعي، والمؤمن بالذات يألف ويؤلف، ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف. لذلك تكوين الصداقة وتكوين الأخوة وتكوين الصحبة أمر ضروري جدا. ما يقدر الإنسان يقول أنا أقدر أعيش بدون أصدقاء، بدون ما أكون صداقات، بدون أي شيء. ما تقدر، ما يمكن. يعني الناس بالناس. الإنسان يحتاج أحد يكون هو مرآته، يشوف عنه اللي ما يشوفه. نحن مو كل شيء نقدر نشوفه. أصدقائنا وصديقاتنا يشوفوا الأشياء اللي احنا ما نشوفها، يشوفوا أشياء في شخصيتنا، يشوفوا نقاط ضعفنا وقوتنا احنا ما نقدر نلاحظها، فهم مثل المرآة. لذلك الإنسان يحتاج أن يكون عنده مرآة. لا يمكن يعني في كل بيت أساسا الآن بشكل طبيعي في مرآة. لازم الإنسان يعني يمر على المرآة هذه إن شاء الله 5 دقائق في اليوم، يلبس ولا يوقف يكلمها ولا اللي يكون. فالصديق نفس الشيء، لازم يكون في صديق. لكن هل الصديق هذا مهم لهالدرجة في الحياة؟ نعم، أهميته تيجي في الحياة إنه الصديق هو مصدر قوة أو ضعف لصديقه حسب ما نختار. إذا اخترنا إحنا الأصدقاء اللي يكونوا مؤثرين بشكل إيجابي في حياتنا، اللي يضيفوا لنا شيء أو يصنعوا لنا شيء أو يقوونا أو يذكرونا بالله أو يدلونا على الخير، معناها دولة تأثيرهم قوي جدا. وربما يكون شخص ما، رجل كان أو امرأة، عنده صديق أو صديقة سوء. صديق السوء إيش معناها؟ صديق السوء هو اللي ما يعرف يدلك على الخير، لا خير الدنيا لا خير الآخرة. خلاص، هذا هو صديق السوء ببساطة. الإنسان السيء ممكن يكون صديق كمان، لكن لا يمكن يكون صديق للشخص الصالح. ليش؟ لأن الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها تلف وما تناكر منها اختلف. فبالتالي لما يكون إنسان كويس راح يجذب وحيلاقي الشخص اللي يشبهه أو الإنسان اللي يشبهه. لما نقول يشبهه مو معناها يتطابق معه، هو نسخة عنه، لا يمكن طبعا، أكيد ما في زي كده. وبالعكس لو وجد الإنسان شخص يطابق معه في الصفات كثيرة جدا ما راح يكون مبسوط، لأنه دائما الاختلاف في بعض الأشياء يعطي قوة للعلاقة اللي تكون بين الاثنين. طيب، نحن نقول دائما هل ممكن إنسان، نرجع نقول هل الإنسان ممكن يعيش بدون أصدقاء؟ لا يمكن يعيش بدون أصدقاء. سماهم أصدقاء لما سماهم أصدقاء لازم يكونوا موجودين في حياته. ربما يكون زميل في العمل، ربما يكون جار 24 ساعة يشوفه، ولا هو داخل وخارج يسلم عليه أو يقول له كيف حالك إيش أخبارك، ويتجاذب مع أطراف الحديث. مع الوقت تتطور العلاقة وتصير عميقة جدا. ربما يكون شخص يعني في الدراسة، ممكن يكون زميل في الدراسة وتتطور العلاقة من دراسة، من مادة تجمعنا إلى تفاصيل المادة، إلى تفاصيل الدراسة، إلى تفاصيل العام الدراسي، إلى تفاصيل الطلاب الثاني، إلى قصص كثيرة وتتحول إلى صداقة. ربما تكون جارتي، ربما تكون صديقة صديقتي أو أخت صديقتي، أو اللي يكون. لازم إنسان بشكل أو بآخر راح يكون عنده صديق، حتى لو ما أعطاه كلمة أو لفظ مسمى صديق، لكن راح يكون تصرفاته وسلوكه مع هذا الشخص مختلف تماما عن الأشخاص الآخرين. طبعا بعضنا ممكن بسرعة يطلق لفظ إذا خرج كم مرة وتعرف على الشخص و10 مرات راحوا وجو، ولا واحدة مع واحدة راحوا وجو، خلاص صرنا صديقات. كلمة صديق كلمة كبيرة ما نقدر نعطيها لأي أحد. الصداقة يبغى لها شيء كثير جدا حتى نعطي هذا المسمى وهذا التاج نحطه احنا على رؤوسنا ورؤوس غيرنا. ليش؟ لأنه هذه العلاقة لازم تمر بمراحل كثيرة جدا، مراحل كثيرة تختبر فيها قوة هذه العلاقة وتختبر فيها الضعف. طيب كيف حيصير هذا الاختبار؟ قبل ما نجاوب على هذا السؤال لازم نعرف هل كل عمر ينفع يكون فيه صديق ولا لا، وهل كل عمر هو مناسب نحن لتكوين الصداقة؟ لازم نعرف مو كل عمر مناسب لتكوين الصداقة، وليس كل عمر نقدر نحن نكون فيه صديق. في أول الشباب مثلا الإنسان بطبيعة الحال يلتقي بالألف من الناس، المرأة ولا الرجل يلتقوا بسبب الدراسة، بسبب العمل مع الكثير من الناس، فيصير بينهم زي ما يقولوا عيش وملح ودخول وخروج وأنشطة وأشياء مشتركة.
ربما ساعتها يعرضوا على أحدهم شيء في الحياة، إما يتزوجوا إما يروحوا إما مش عارف إيش، خلاص ينقطع هذا الوصال تماما. فنيجي لما نتكلم نقول والله كان عندي أصدقاء وصار. طيب هذول اللي راحوا ما هم أصدقاء أساسا، لأنه في أول الحياة الإنسان بطبيعة الحال طبيعي يتعرف على كل الناس ويألف كل الناس، وما عنده أساسا خبرة في انتقاء الأشخاص، أو حتى هو ما يعرف إيش مواصفات الناس اللي يبغاهم يكونوا أصدقاء له. فهذه الأشياء مهمة جدا. العمر مهم. الناس اللي في عمر مبكر في عمر الشباب عندهم أصدقاء قد عدد شعر راسهم، لكن لما يوصل في عمر معين دائما يصير في تصفية، فيبقى فيها في شعر الرأس هذا ممكن 3 أو 4 فقط. هذا الصافي تماما، والإنسان يستغرب ليش صار زي كذا. في العمر اللي بعد الشباب نقول احنا في المتوسط، يعني لما نقول شباب معلش خلينا نحدد العمر اللي هم في عمر 15 16 17 18 سنة. هذول دائما عندهم أصدقاء كثير جدا، وما نقدر نعتبرهم أصلا أصدقاء، إنما نسميهم أصحاب يعني دائما موجودين مع بعض فقط، مش أكتر من كده. لأنه احنا قلنا كلمة صديق وصديقة كلمة كبيرة جدا، وبالذات في الإسلام. ليش كبيرة؟ لأنه هذه الصداقة إما أن تدخل صاحبها الجنة، وإما والعياذ بالله تدخله النار، يعني بسببها فقط. بعد 20 يبدأ الإنسان يصير عنده نوعية جديدة من الأصدقاء يضاف للنوعية القديمة السابقة. هذول طبعا يجوا حسب الظروف، بحكم أن الإنسان بيكون في الجامعة ولسه ما دخل معترك الحياة، فأصدقاء أو زملاء اللي يتكونوا في الجامعة وفي العائلات وفي الزيارات العائلية، وصديق صديقي أو زميل صديقي عرفني عليه، وتكبر الدائرة، فيصير عنده الواحد مجموعة من الناس يعرفهم. ومع الأسف برضو الناس يتباهوا، البنات والأولاد يقولوا عندي أصدقاء مرة كثير. كلمة كبيرة اسمها عندي أصحاب، عندي زملاء، عندي أي شيء، بس مو أصدقاء. لسه نحن في مرحلة التعارف مو مع الأشخاص، نحن في مرحلة التعارف مع أنفسنا. نحن نتعرف على أنفسنا قاعدين من خلال هذه العلاقات الاجتماعية. طبعا في هذا العمر بالذات يحدث فيه تصادم كثير، وانتكاسات كثيرة، وخيانات كثيرة، وقلة وفاء كثيرة، وصديقي ولا صديقتي زي ما يقولوا إيش تلغيني من حياتها، فجأة تظهر فجأة تختفي، ودائما خناق، وبعدين نستبدلها بواحدة ثانية. فمرحلة مضطربة جدا. نأتي المرحلة اللي بعدها لغاية قريب 30. بعد 30 الآن الإنسان نفسه يبدأ يعرف هو إيش يبغى من العلاقات اللي يخوضها. وفي الغالب في 30 يبدأوا الأصدقاء يتقلصوا، يقلوا تماما، ويبتعدوا من الدائرة. بعد ما كانوا كلهم محشورين في دائرة واحدة في عقل هذا الرجل ولا هذه المرأة، إنهم هذا الأصدقاء يصير فيه فرز. فدايما في أصدقاء درجة أولى، في أصدقاء درجة ثانية، أصدقاء درجة ثالثة، وأصدقاء درجة رابعة. والدرجات دي من فين تيجي؟ إنه الإنسان في داخله دائما، داخل الإنسان زي الغرف. ففي العشرينات يفتح كل غرف قلبه لكل أحد يدخل، عشان كده هو فرحان بالحياة وفرحان بالناس. في العشرينات وقريب من 30 يبدأ من الصدمات اللي تحصل يقفل بعض الغرف داخل القلب، هذا تتقفل تلقائيا يعني، وما يقبل إنه أحد يدخلها. عشان كده يبدأوا الأصدقاء يصيروا درجة أولى ودرجة ثانية. درجة أولى يعني VIP، هذول مسموح لهم يدخلوا الغرف التي تم إغلاقها، يعني يفتح لهم كده شوية في نفسيته، يبدأ يحكي أشياء خاصة، يبدأ يوري جانب من شخصيته اللي فقط هو اللي يعرفها أو هي اللي تعرف عن نفسها. يبدأ يشعر بالراحة والاطمئنان لهذا الشخص الذي اختاره صديقا، أو هذه الإنسانة التي اختارتها صديقا، أو اختارتها المرأة صديقة لها. بعد 30 أو في 30 منتصف 30 قريب من 40 يتساقط الكثير من الناس من ذهن الإنسان، ولا يبقى إلا العدد القليل اللي هم النخبة. وهذول النخبة لما تم اختيارهم بهذا الشكل وبهذا الأسلوب، معناها أنه صار الإنسان أو الشخص الآن هو عارف تماما متطلباته واحتياجاته في الصفات التي يريدها في هذا الصديق، أو الصفات التي تريدها المرأة في هذه الصديقة. فلما يبدأ الإنسان يعرف حاجاته النفسية
وحاجاته يعني الذهنية نفسيا، يعني إيش الحاجات اللي يبغاها في الناحية الاجتماعية، يبدأ الآن يختار أصدقائه فيسوي لهم فرز. فده طبيعي جدا، يعني لما نوصل في مرحلة معينة بعد 100 صديق نوصل لصديقين، جدا طبيعي، لأنه الآن أنا في مرحلة معينة من عمري، أنا عندي احتياجات معينة، أنا إيش أبغى من هذا الصديق أو الصديقة، أبغى يكون إيش الصفات اللي أتمنى أنها تتوفر فيه حتى أدخله داخل قلبي وأفتح له كل الغرف وكل النوافذ وأسكنه فيه. لازم أكون أعرف. عشان كذا قلنا إحنا هل كل عمر نحن نقدر نكون أصدقاء؟ وهل كل عمر مناسب لتكوين الصداقة؟ لا، مو كل عمر، دائما هي في البدايات، لكن في مرحلة معينة الواحد ما بيقدر يكون صداقات كثيرة جدا أو صداقات عميقة، إنما هي صداقات سطحية إلى يعني شوية ممكن تدخل شيء بسيط في العمق حسب المصلحة، لكن لا يمكن تكون عميقة، لأن الصداقات العميقة هي تأتي من خلال التجارب، من خلال الاختبارات، من خلال العواصف اللي تحدث، ومن خلال الاختلاف اللي يحدث، ومن خلال المصادمات اللي يحدث. فكلاهما لما يصيروا يمروا بهذه التغيرات، كيف الرجل أو المرأة في علاقة صداقة كيف خرجوا منها، هو هذا اللي يحدد عمق هذه الصداقة وقوتها. لذلك لفظ صديق ما يطلق يعني بشكل متساهل، وهذه هي الإشكالية. نحن في الوقت الحالي كل من نعرفه خلاص هذا صديقي وهذه صديقتي، وهذا مو صحيح. لا يمكن يكون في صداقة بهذا الشكل. احنا قلنا انه دائما اصبحنا نميل الى الحلول الجاهزة والممتعة، الحلول السريعة، فنبغى احنا أصدقاء سريعين معلبين جاهزين مفصلين تفصيل علينا ويناسبوا تطلعاتنا وأحلامنا، فعلى طول نعطيهم التاج ونقول لهم أنت صديقي وأنت صديقتي، وبعدين نعيش المعاناة. طالعين فاصل وراجعين لكم نكمل التساؤلات الكثيرة جدا في هذا الجانب، ونبين فيها موقف الإسلام الصحيح في اختيار الصديق. ابقوا معنا. الإعلام وليد عصر من العصور أو حضارة من الحضارات، فلا يوجد الإعلام مكانة قديما أو حديثا إلا واحتل الإعلام مكانة فيه. انطلق راديو سلام مستخدما جميع الوسائل المتاحة على الأقمار الصناعية ومنصات إلى جمهوره ليكون وسيلة إعلامية مسموعة باللغتين العربية والتجرينية على مدار اللغتين العربية والتجرينية على مدار الساعة كافة بجميع مكوناته وتجديد الوعي وتحقيق السلام لترسيخ الانتماء وتجديد الوعي وتحقيق السلام والمنصات الإلكترونية، ويبث على الأقمار الصناعية والمنصات الإلكترونية السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، تعزيز قيم السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، تعزيز الأعراف والأخلاق الفاضلة، ترسيخ مكانة المرأة وتفعيل دورها في المجتمع والعناية بقضايا المرأة والطفل والشباب وكبار السن، المساهمة في التنمية ومواجهة الفقر والجهل وتوطين اللغة العربية. اكتمل بث راديو سلام على المنصات التالية: على القمر الصناعي نايل سات على التردد 12687، وعلى متجر الأندرويد والأبل، وعلى الموقع الإلكتروني سلامميديا61.com، وعلى جميع وسائل التواصل الاجتماعي. راديو سلام، سلام ووئام. تستمعون الآن إلى برنامج المرأة والحياة مع الأستاذة خديجة برهان. رجعنا لكم بعد الفاصل نكمل التساؤل
التساؤلات أو الإجابة على تساؤلاتنا. فكنا نقول هل كل عمر مناسب لتكوين صداقة، وكل مرة هيكون عندنا صديق؟ ذكرنا أنه مو كل عمر، دائما هو في البدايات فقط، لكن منتصف الثلاثينات وطالع أو أواخر الثلاثينات وطالع الإنسان خلاص يقول أصلا ما عندي وقت إني أنا أجلس أدخل في علاقة صداقة وأكتشف أنها فاشلة وأخسر ومش عارف إيش، فما في مجال. وفي الغالب الإنسان في الثلاثينات بالذات تبدأ الصورة تتضح في ذهني عن نفسي وعن حاجاته، أنا إيش أبغى، إيش أحتاج، كيف مواصفات الصديق اللي أبغاه، أو كيف مواصفات هذا الإنسان اللي أبغاه يلازمني في الدنيا ويصاحبني في الآخرة أيضا. طيب احنا كنا ذكرنا هل كل شخص ينفع أن يكون صديق؟ لا طبعا مو كل شخص ينفع صديق. في صديق ينفع ليوم واحد، في صديق بلاش نستخدم لفظ صديق، في صاحب ينفع ليوم واحد، في صاحب ينفع لشهر شهرين، في صاحب ينفع لسنة سنتين كم سنة، لكن في صاحب ينفع للعمر كله. واحنا نبحث عنه هو الصاحب اللي ينفع للعمر كله، مو الصاحب المؤقت، لأنه المؤقتين هذول دائما موجودين ودائما حاضرين ودائما موجودين، يروح ويجوا، يعني ما مش قضية كبيرة يعني، ففي الناس كثير. لكن نحن نحتاج في علاقتنا في تكوين الصداقة، نحن نكون الصداقة اللي تدوم العمر كله، الصداقة اللي تعيننا في الدنيا، اللي تساعدنا، اللي تخلينا نعرف نتجاوز أشياء كثيرة جدا ونصل بهذه الصداقة إلى رضا الله سبحانه وتعالى. طيب إيش هي مواصفات هذا الصديق اللي احنا نبحث عنه، أو اللي لازم نحن نشغل نفسنا في البحث عنه، أو إن احنا نشوف هذه الصفات موجودة في من حولنا حتى نتخذهم أصدقاء؟ لأنه بعض الأحيان ممكن يكون الواحد عنده أو الواحدة عندها ممن تعرف أو ممن يعرف الرجل رجل قريب وفي كل المواصفات، لكن سبحان الله ما التفت له ولا انتبه له أن يكون أو ينفع أن يكون صديق له. فمن أهم مواصفات الصديق ناخذ الكلمة نفسها اللي هو صادق، أن يكون صادق، أن يكون صديقا صادقا، يعني صادق ومتطابق معايا في أفكاري، في معتقداتي، في معتقدي، في فكري، في أخلاقي، في سلوكي، في متطابق. لما نقول في هذه الأشياء أساسية، الفكر والعقيدة، لا يمكن يكون مسلم وكافر أصدقاء، لا يمكن، عندهم اختلاف في معتقد. فلا حد يجي يقول لي مثلا والله هذا صديقي وهذه صديقتي وهم ما هم على دين الإسلام، لا يمكن هذا الكلام، لأنه في شيء أساسي أنتما الاثنان تختلفان فيه جوهريا يعني، فعدم تطابقكم جوهريا هذا ينفي تماما كون العلاقة هناك صداقة. لو كانت تصح وكان ممكن كانوا الصحابة رضوان الله تعالى عليهم كانوا أبقوا على علاقاتهم مع من كانوا أصدقائهم فيما سبق، إنما كانوا يجعلوا الإسلام دائما هو الفاصل في هذه العلاقة، في أي علاقة، فما بالنا احنا في علاقة الصداقة. إذا كان مصعب بن عمير يعني قد إيش أمه تحبه وقد إيش هو مدلل وكل شيء، لكن لما جوعت نفسه حتى تقار قال والله يا أم لو أن لك نفسا 7 أنفس غير هذه النفس ما تركت دين محمد. هذا أمر جوهري، هذا في الأم، فما بالنا احنا في علاقات أخرى. إذا كانوا بعضهم كان يقول أنا راح أقتل بنفسي، يعني هذا كنا احنا أصدقاء في الجاهلية وكنا نفعل ونفعل، الآن أنا صرت في الإسلام وجالس يقاتل النبي، أنا سوف أقتله بنفسي. إذن الشيء الجوهري طالما احنا ما نتطابق معه لا يمكن نطلق على العلاقة هنا أنه هو صديقي. طبعا لما نقول الأخلاق بنتيجة الفكر اللي احنا نحمله، فكر الإسلام هو له معايير معينة في الأخلاق وفي قياس الأخلاق وفي مقاييس الأعمال. فإذا كان أنا مقياس العمل عندي هو الحلال والحرام، وصديقي والله مقياس العمل عنده مو الحلال والحرام، فمعناه مو صديقي، هذا لا يمكن يكون صديقي. ليش؟ معنى هذا صاحب سوء. أنا وهو اختلفنا الآن في شيء مهم جدا في مقياس الأعمال تبعنا، فكيف نتطابق أو ننسجم في هذه العلاقة ونسير فيها كي يعني بالطريقة التي ترضي الله سبحانه وتعالى في هذه الحياة الدنيا. طبعا التطابق هذا كمان في صفات أخرى. هل هذا صديقي ذو عقل راجح؟ هل هو إنسان يتحلى بالوفاء؟ هل هو إنسان يتحلى بسعة الصدر؟ هل هو إنسان يتحلى بالكرم؟ لما نقول الكرم احنا مو قصدنا الكرم المالي، إنما الكرم المطلق، كرم مالي، كرم في الوقت، كرم في الأخلاق، كرم في النصيحة، عنده كرم في أخلاقه. إيش يفيدني أنا إن الإنسان يكون بهذا الشكل؟ يفيدني إنه أنا كل ما رأى في اعوجاج قومه، كل ما شاف عندي نقص كمل لي،
كل ما شافني جاهل علمني، كل ما شاف فيني عيب غطى علي. فدائما هذا الشيء لازم يكون متواجد. لا نقول انه مثلا هذه الاشياء مو موجودة في الوقت الحالي. انا حقول انه اللي يقول ما هي موجودة في الوقت الحالي هو مركز وقاعد يشوف في المكان الغير موجود فيه هذا الشيء، لكن هو موجود. وهؤلاء اللي احنا قاعدين نعطي صفاتهم بهذا الشكل موجودين في حياتنا. والكثير مننا لو يسأل أي أحد من حول لازم يكون عنده صديق بهذه المواصفات، صديق العمر كله، صديق يعرفه منذ الصغر، صديق كبر معاه، صديق تعرف عليه في مكان ما، وامتدت الصحبة هذه والصداقة إلى ما شاء الله لها أن تكون. ولو سألناهم نقول لهم كيف كانت طب مواقفكم، دائما مبسوطين، دائما تتواصلوا، يقول لك لا، ممكن ما نتواصل، ممكن ما نسأل على بعض بالسنوات، لكننا لما نسأل عن بعضنا البعض كما لو أننا دائما نعرف أخبار بعضنا البعض. ومواقف يمر عليها مواقف وتجارب وامتحانات، لكن لما يكون أساسهم في هذه الصداقة هو أنهم ينالوا رضا الله، وأنهم يسيروا في الحياة الدنيا بما يرضي الله، ويكون هذه العلاقة هي لله في الله، حنلاقيهم دائما أن الله هو حافظهم ويرعاهم في هذه الصحبة، فيصرف عنهم المكائد. ليش؟ لأنه كلاهما اجتمعوا على طهارة القلب في هذه الصحبة، في هذه العلاقة. فأي شيء لما يحدث هم دائما يرجعوا لما قال الله سبحانه وتعالى. إذن هذا الشيء مهم جدا. طيب، في شيء كمان مهم، الصداقة ما ينفع أبدا يكون فيها مصلحة أو مرتبطة بمصلحة من مصالح الدنيا. مصالح الدنيا ممكن يكون شغل مشترك، تجارة، أو علاقة معينة، أو أي شيء مما يخص أمور الدنيا أو مما فيه المصلحة. إذن البحث عن الصديق اللي ما تربطني به أي مصلحة. ليش؟ لأنه دائما الدنيا ومصالح الدنيا لما تدخل في علاقة معينة بالذات زي علاقة الصداقة تفسدها. لماذا؟ لأن الشيطان مترصد لهؤلاء الصديقان حتى يفترقا. الشيطان ما يقدر عليهم هم مجتمعين، لكن يقدر عليهم إذا تفرقوا فقط. فإذا كان جمعتهم مصلحة، معناها هذه المصلحة أيضا سوف تفرقها. طب يلزم أني أنا أكون عندي صديق من نفس جنسيتي ولا قبيلتي ولا هويتي ولا من النسب ولا أي شيء؟ لا، نحن قلنا الصداقة في الإسلام أمرها عظيم جدا. لذلك هذه الأشياء ما هي مقياس أنه صداقتنا حتدوم ولا لا، ولا أساسا يصح أن الإنسان يبحث عن الصديق من نفس جنسيته، من نفس بيئته، من نفس مش عارف إيش، على أساس إيش؟ أنه خلاص نحن بيئة واحدة وعارفين بعض. عارفين بعض في إيش؟ إيش فائدة طبعا العلاقة دي اللي أنتوا فيها؟ المفروض أنه أنتوا تفكروا كمسلمين علاقتكم تكون أوسع من كده. ولما تتوسعوا معناها أنه أي شخص لا ينتمي لا لجنسيتي ولا لقبيلتي معناه هو أخي، وأقدر أكون معاه صداقة، وأقدر أكون معاه صحبة طويلة جدا ممتدة، لأن هذه الصحبة والصداقة هي لله. الصداقة مو لازم تكون في علاقة من أمور الدنيا، مو لازم تكون الصداقة بس في الدنيا، لكن لازم نحن نفكر في موضوع الصداقة وتكوينها أنه هذه علاقة ممتدة، علاقة ممتدة للآخرة. الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم قال إيش؟ الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ليش قال زي كده؟ لأنه الناس بطبيعة الحال عندها أخلاء كثير، وعند النساء خليلات كثير، يعني يكون عندهم أصدقاء كثير، لكن مين هم اللي يدخلوا بهم الجنة؟ إلا المتقين. المتقين الذين يراقبون الله سبحانه وتعالى، الذين دائما يحث بعضهم على طاعة الله سبحانه وتعالى. في القرآن الكريم الله سبحانه وتعالى إيش قال عن الصنف الآخر؟ قال إني كان لي قرين فاطلع فرآه في سواء الجحيم. إيش معنى هذا؟ معناها أن الصديق ربما يجر صاحبه إلى النار. فكل صحبة في الدنيا إما تدخل الإنسان الجنة وإما تدخله النار. لذلك موضوع الصداقة موضوع عظيم جدا، موضوع كبير جدا، وموضوع مهم جدا. أعظم قصة في القرآن الكريم تجسد هذا المعنى هي قصة أصحاب الكهف. أصحاب الكهف لم يكونوا يعني يعرفوا بعض، هم مجرد فتية اجتمعوا على إيش؟ اجتمعوا على العقيدة. العقيدة فقط هي اللي جمعتهم، الفكرة فقط هي اللي جمعتهم، الدعوة فقط هي اللي جمعتهم. فكلهم الله سبحانه وتعالى ذكرهم في القرآن الكريم، قال إيش؟ إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
خلاص معناها العقيدة اللي جمعتهم في هذه الصحبة هي التي جعلت الله سبحانه وتعالى يهديهم ويزيدهم هدى ويحفظهم بداخل هذا الكهف العظيم اللي وردت سورة كاملة بهذا الاسم، سورة الكهف. احنا كل جمعة نقرأ عن هذه السورة أو نقرأ هذه السورة، لكن كم منا وقف وتأمل قصة أصحاب الكهف؟ حتى اسمها أصحاب الكهف، يعني مش أقرباء ولا زملاء ولا أي شيء، أصحاب يعني كلهم مختلفين، جايين كل واحد من قرية مختلفة، لكن اللي جمعهم هو العقيدة. لذلك موضوع الصحبة أو الصداقة هذا موضوع مهم جدا وموضوع عظيم جدا. يعني السلف الصالح كانوا إيش يقولوا؟ لم يبقى من نعيم الدنيا إلا ثلاث: قيام الليل، صيام النهار، ولقاء الإخوان. الإخوان اللي هم الأصدقاء. ليش طيب؟ لأن هذولا يذكروا بعضهم البعض أن الدنيا دار ابتلاء، وأن هي دار ليس للبقاء فيها أي شيء، وأنه أي شيء في الدنيا ما له قيمة ولا أي داعي، وأنه علاقتنا أهم وأثمن. ودائما يذكروا بعضهم أنهم يبغوا في هذه العلاقة كمان تستمر، يدخلوا بها الجنة. فربما واحد منهم عمله الصالح يدخلوا الجنة ويشفع لأصحابه يدخلهم الجنة، لأن كلهم أساسا يسحبوا بعضهم البعض للخير ولما يحب الله ويرضاه. فهذه هي الصحبة، هذه شكلها أو هذه شكل الصداقة. شكل الصداقة الحالي الموجود الآن يعني مع الأسف الشديد يعني مخالف تماما لفكرة الإسلام في الصداقة ولا تكوين العلاقات، ومشاكله كثيرة جدا ومعقدة جدا. ودائما اللي يدخل في موضوع الصداقة بالشكل الحديث عندهم شكوى إنه هو ما في وفاء، يعني دائما في خيانات وفي غدر وفي غش وفي خداع وفي تدليس. طيب من فين جاء هذا كله؟ احنا نرجع السؤال لأنفسنا. أنا قبل ما أبحث عن أني أنا أبحث صديقة، كيف الخطوات اللي مشيت فيها في بحثي عن الصديقة؟ أول شيء، هل استعنت بالله وقلت اللهم ارزقني الصحبة الصالحة؟ هل أنا سألت الله الصحبة الصالحة ولا قلت أنا حدور بنفسي؟ إذا الإنسان قال أنا بدور بنفسي معناها خلاص يدور ويتعب ويجرب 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 ويخرج من الموضوع ده كله خسران ومضيع وقته ومضيع جهده. لكن لما الإنسان يقول يا الله أكرمني بالصحبة الصالحة التي تعينني على طاعتك، التي تعينني على تكاليف الدنيا، اللي تعينني على السير إليك، دائما لما يدعو الله سبحانه وتعالى بهذا الدعاء ويكون مخلص ويبحث، الله دائما يوجه له الأشخاص اللي يشبهوه في صدقهم. إذا هو صادق يوجه له الله في طريقه، أو يضع الله له في طريقه الصادقين مثله الذين يشبهونه. طيب لكن هدول اللي يشبهوه ما يروح يجوا فجأة، لازم هو يمر بإخفاقات. ليش؟ لأنه الإنسان بطبيعة الحال لازم يعرف الشيء بنقيضه. فلما يمر بخيبات أمل وإخفاقات وزعل وبكاء واكتئاب وحزن وكل الناس كذابين وكل الناس خداعين وما في صداقة وما في وما في وما في وما في، وهو صادق دائما في بحثه لكنه دائما يتعرض لهالمصائب وهذه الأزمات النفسية، الله في مرحلة معينة يضع له الأشخاص المناسبين في طريقه. ليش؟ لأنه يكون هو خلاص قد جرب كل شيء سيء قبلهم، فلما يأتوا هؤلاء يقدر يقدرهم ويقدر يعرف قيمتهم بالنسبة له، لأنه في تجربة سابقة في هذا الأمر وفي هذا الحدث. فلا يتوقع أي أحد منكم مستمعي الكرام إنه موضوع الصداقة موضوع سهل، والله أروح اليوم أداوم سنة سنتين في مكان وأطلع لي بصديقة أو صديقة. لا، مو كذا الموضوع. ربما يطلع بكل الشركة لكن ما راح يكونوا أصدقاء، ربما يكون صداقتهم أساسا مصلحية، وربما يعيش مع أصدقاء عمر 10-20 سنة بعدين يكتشف أنه كل هذا كان كذب وخداع وتمثيل. ليش طيب؟ لأنه إذا كان الإنسان صادق دائما هو يلبس الناس الصورة الذهنية عن نفسه، يعني يشوف الناس بعين طبعه زي ما يقولوا. إذا هو صادق يفكر كل الناس صادقين، إذا هو مخلص يفكر كل الناس. لذلك تحدث الصدمات لما يلتقي بالناس وتخون وتغدر فيه، هو يتفاجأ. ليش؟ لأنه أساسا هو ما يعرفهم، هو يعرف نفسه، فقال لا أنا هذول أكيد صادقين زيي، أكيد ما يخونوا زيي. لا، مو كذا. الناس تأتي من بيئات مختلفة، من عقلية مختلفة، من مجتمع مختلف، من مفاهيم مختلفة، من قاعدة فكرية مختلفة، من مقياس الأعمال مختلف تماما. لذلك لا تيأسوا لما ما تحصلوا أصدقاء، لأنه في مرحلة معينة من عمركم أنتوا بدون ما تسعوا أساسا لتكوين الصداقة حتلاقوا الشخص أو الصديق اللي
تبحث عنه هو أيضا يبحث عنكم، وحتلتقوا في نصف الطريق. لازم حتلتقوا في نقطة معينة. لذلك استمروا في البحث عن الأصدقاء المخلصين، الأصدقاء اللي ياخذوكم معاهم إلى الآخرة ويدخلوكم الجنة، الأصدقاء اللي يشفعوا لكم عند الله في الآخرة، الأصدقاء اللي قربهم بركة في الدنيا ولقائهم بركة ورحمة. بعض الأشخاص هم مباركين، فهدول اللي احنا نبحث عنهم ونكون معاهم صداقة عميقة جدا في هذه الحياة. ونحن دائما لازم نحرص على هذا الشيء. ليش؟ لأنه من السرور والسعادة أن الإنسان يكون عنده صديق. الإنسان لا يخلو من المشاكل والهموم، لكن مين يقدر يشيل معه هذه الهموم وينسيه إياها؟ الصديق فقط. الصديق هو الشخص اللي لما تروح له بهم ترجع بدون هم. الصديق اللي تروح له أنت منكسر ترجع بأجنحة جديدة. الصديق اللي تروح له أنت وأنت تبكي ترجع وأنت تضحك. الصديق اللي يهون عليك المصائب حق الدنيا كلها ويوريك إياها كأنها نكتة بايخة أو نكتة مضحكة أو مسرحية هزلية، ويخليك تضحك على الهم اللي أنت زعلان منه. الصديق هو اللي يفتح نوافذ المظلمة في داخل قلبك ويخليك تشوف النور. الصديق هذا لازم نحن نبحث عنه بإصرار ونتمسك فيه، لما نحصله كمان نتمسك فيه، مو نتنازل عنه، لأنه مو كل يوم الواحد عنده صديق، ولا لكل العمر أصلا يصلح نحن نكون له أصدقاء، ولا أساسا الإنسان عنده وقت أنه لسه يخوض في تجارب الأصدقاء أو علاقة صداقة ويتعرف. مو كذا الأشياء تمشي في الحياة. كل عمر له شيء، زي ما يقولوا في المثل كل وقت له أذان. فكل وقت لما نيجي من عمرنا هو نتيجة لما يحدث قبلها. فرحلة البحث تبدأ من عمر 20 أو قبلها بكثير، لكن في أواخر 30 أو منتصف 30 وطالع يبدأ الإنسان يجد الصديق الذي لم يكن يتخيله في حياته. هذا الموضوع طبعا أرجو أنه أنتوا تجلسوا فيه كذا مع نفسكم وتفكروا فيه، هل هو حقيقي ولا لا؟ هل أنا عندي صديق ولا لا؟ كل واحد يجلس الآن مع نفسه ويراجع أصدقائي من أي درجة. خلونا نعطي درجات لأصدقائنا. رقم 1 هو معناها اللي أدخله كل غرف قلبي، يعني أفتح له قلبي كله تماما. ورقم 2 ممكن أفتح له الجوانب الاقتصادية في قلبي، يعني لما أتكلم ما أتكلم في الأمور المالية فقط. ورقم 3 ممكن أكلمه في أي جانب. ورقم 4 ممكن أكلمه في الأمور السطحية الخارجية، لكن لا بد من وجوده في حياتنا. لذلك موضوع أنه يكون عندي صديق موضوع مهم جدا وضروري جدا، وما في إنسان يقدر يعيش في هذه الحياة بدون صديق، كيف ما يكون وكيف ما يتواجد. لكن السؤال اللي أنا حابة أني أنا أطرحه عليكم في هذه الحلقة مو هذا هو، إنه هو سؤال مهم جدا: هل أنت صديق جيد لصديقك ولا لا؟ إذا عرفت تجاوب على هذا السؤال، أنه هل أنت صديق جيد لصديقك الذي تبحث عنه، إذا عرفت تجاوب على هذا السؤال بالصدق وتذكر إيش المواصفات اللي أنت عندك وأنت جالس تدور عليها في الآخرين، كن واثقا وكوني واثقة أنكم أنتوا راح تجدوا الأشخاص المناسبين لكم والذين يشبهونكم. لكن لا تدوروا على المخلصين في حين أنتم لا سمح الله غير ذلك. ما حد يدور على شيء هو مو هو نفس الشيء. أول شيء نحن لازم نكون صادقين مع أنفسنا وواضحين تماما، وعندنا الكثير من الخير والكرم والوفاء، ثم نحن ننطلق في البحث إلى الخارج. فالسؤال نرجع نقوله: هل أنت صديق جيد أو أنت صديق جيد لصديقك أم لا؟ قبل ما نخلص الحلقة باقي لها أظن دقيقة أو أقل من دقيقة، خلوني أقول لكم بيت شعر مهم جدا: لا خير في الدنيا إذا لم يكن فيها صديق صدوق صادق الوعد منجزة. لا خير في الدنيا إذا لم يكن فيها صديق صدوق صادق الوعد منجزة. أتمنى من الله سبحانه وتعالى نحن نكون خير الأصدقاء لكم من خلال برنامجنا المرأة والحياة ومن خلال راديو سلام، وأنكم تكونوا أيضا أنتم خير الأصدقاء لنا والمعينين لنا في هذه الرحلة العظيمة جدا. كنت أنا معكم خديجة برهان في برنامج المرأة والحياة. ألتقيكم بإذن الله تعالى الثلاثاء القادم في نفس الموعد وبموضوع جديد ومهم لكم. أترككم في حفظ الله ورعايته، في أمان الله. إنا أمة العلم وسل إن شئت عنا، بنا نحو العلا والمجد. إنا أمة العلم وسل إن شئت عنا، علقت أحلامنا نجم الثريا. هيا قم ولندرك
العليا سوية، علقت أحلامنا نجم الثريا، هيا قم ولندرك العليا سوية. همة تعد ولا يعد عليها، كيف لا والمجد يا مجد إليها. همة تعد ولا يعد عليها، كيف لا والمجد يا مجد إليها. هيا بالعزم نعيد اليوم مجدا، إن أردنا للهوى والجهل حدا. هيا بالعزم نعيد اليوم مجدا، إن أردنا للهوى والجهل حدا. إن أردنا للهوى والجهل حدا. سر بنا نحو العلا والمجد إنا أمة العلم، وسل إن شئت عنا. سر بنا نحو العلا والمجد إنا أمة العلم، وسل إن شئت عنا. علقت أحلامنا نجم الثريا، هيا قم ولندرك العليا سوية. علقت أحلامنا نجم الثريا، هيا قم ولندرك العليا سوية. أين أنت أيها الجيل الطموح؟ أين أنت أيها البر النصوح؟ أين أنت أيها الجيل الطموح؟ أين أنت أيها البر النصوح؟ إننا جئنا بأحلام تسامى في سماء المجد